بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة التاسعة من سلسلة الإسلام للمبتدئين. في الحقيقة هنا في موضوع مهم جدا عايز أقوله لحضراتكم. قلنا إننا سنتكلم في هذه الحلقة عن صفات القدرة والإرادة وكذا وكذا إلى آخره، لكن وردني سؤال. هذا السؤال صاحبه كان لحوحا جدا، وتكرر هذا السؤال في عدة رسائل أيضا من أشخاص آخرين. هذا السؤال ماذا يقول؟ يقول: نحن فهمنا أن هناك الله، وأنت شرحت كل هذه الأمور وتشرح الصفات وكذا وكذا إلى آخره، لكن نريد أن نعرف من الذي خلق الله، مع أنني تناولت هذه القضية فيما مضى، ولكن أظن أن إجابتي ربما لم تكن كافية، سأزيدها من توضيحا. السائل الذي يسأل ويقول: من خلق الله؟ هذا السائل لابد أن يكون عندنا أحد افتراضين: إما أن هناك الله أو صانع الكون موجود، وإما أنه ليس موجودا. إذا افترضنا أن صانع الكون ليس موجودا، فقلنا هذا يناقض طبيعة المادة الكونية التي نحن موجودون فيها، والتي تقوم على فكرة السببية أو الصانعية، أو أن لكل صنعة صانع. حتى لو لم أرى هذا الصانع، وحتى لو لم أعرف هذا الصانع، فالعقل يقول إن كل صنعة لابد لها من صانع. لذلك فالعقل يقول إنه يستحيل أن يكون كل شيء في هذا الكون مصنوعا، والكون كله ليس بمصنوع. العقل يرى تناقضا في هذه الفكرة، لكن العقل إذا ساير طريقا واحدا مستقيما فإنه سيقول: أنا نظرت في جزئيات هذا الكون فوجدت أن كل شيء في هذا الكون مصنوعة، فاستخلصت ووصلت إلى نتيجة إلى أن هذا الكون لابد أن يكون له صانع. إذن هذا هو الفرض الأول أو الفرضية الأولى، ألا يكون للكون صانع، وضحناها ورددنا عليه. الفرضية الأخرى أن يكون للكون صانع. إذا قلنا إن للكون صانعا، هنا أمامنا أحد أمرين: إما أن يكون صانع الكون هذا مصنوعا، وإما أن يكون صانع الكون غير مصنوع. إن قلنا إن صانع الكون غير مصنوع، هذا ما نود أن نقوله، انتهت الإشكالية. لكن يبدو أن هناك إشكالية، يبدو أن هناك من يختارون الفرضية الأولى، ألا وهي أن صانع الكون مصنوع، أو يبدو أن هناك من يريدون الرد على هذه الفرضية. ماذا نقول لمن يقولون إن صانع الكون هو في الحقيقة مصنوع؟ نقول لهم: إذا قلنا إن صانع الكون مصنوع، أمامنا أيضا فرضيتان. الفرضية الأولى أن يصنعه غيره، الفرضية الأولى أن يصنع هو نفسه بنفسه. إذا قلنا إنه صنع نفسه بنفسه، فهذا أمر يرفضه العقل. لماذا؟ لأن هذا يعني أن صانع الكون كان موجودا قبل أن يكون موجود. هذا يعني أن صانع الكون كان متقدما في الوجود على نفسه، فهو صنع نفسه بنفسه، يعني أوجد نفسه قبل أن يكون موجودا. هذا كلام يرفضه العقل. الفرضية الأخرى أن يكون هناك إله آخر هو الذي صنعه. الحقيقة إن كان هناك إله آخر هو الذي صنع هذا الإله، إذن الأحرى والأحق بالعبادة هو هذا الإله الذي صنع. ولكن سننظر هذا الإله الذي صنع، هل هناك إله آخر صنعه؟ إن قلنا نعم وفتحنا الباب إلى ما لا نهاية سنتسلسل، بمعنى أن هذا الإله صنعه إله، وهذا الإله صنعه إله، وهكذا إلى مدى؟ إلى ما لا نهاية. سنصل في النهاية بالفكر إلى أنه لا يوجد آلهة، وبالتالي لا يوجد صناع، وبالتالي يستحيل أن يوجد الكون الذي قررنا أنه لابد أن يوجد عن طريق صانع. لماذا؟ قد شرحنا هذا فيما مضى. إذا كان عندنا جندي، هذا الجندي ينتظر الأمر بإطلاق الرصاصة من قائده الأعلى، وقائده الأعلى لن يطلق الرصاصة حتى يأخذ أمرا من قائده الذي فوقه، وهكذا. إما أن ينتهي الأمر إلى قائد نهائي يصدر الأمر فتنزل درجة الأوامر حتى تصل إلى الجندي ليطلق الرصاصة، وإما أنه ليس عندنا بداية لقائد أعلى يعطي الأمر، إذن يترتب على ذلك أن هذا الأمر لن يصدر أبدا، إذن يترتب على ذلك أن هذا الجندي لن يطلق الرصاصة أبدا. لكن الحاصل أن الجندي أطلق الرصاصة، إذن هناك قائد تنتهي عنده سلسلة القيادة. كذلك الحاصل أن العالم موجود، أن الصنعة موجودة، أن الأثر موجود، أن المسبب موجود، إذن هناك صانع أعلى تبدأ من عنده سلسلة الصناعة. هذا الصانع هو الله سبحانه وتعالى. في هذه الدقائق البسيطة قد أجبت على هذا السؤال: من خلق الله؟
أرجو أن يحوز الجواب رضاكم، وأرجو أن أكون قد بينته لكم كما ينبغي. إن كان هناك شيء غير واضح أرجو أن تبينوه في الرسائل، وسأقوم بالرد عليه في حلقة قادمة إن شاء الله. أراكم على خير بإذن الله.